السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة إن شاء الله هنكمل سلسلة الغزل أو النسج بالسلك الواير ويفنج. الفيديو النهاردة هيكون أول جزء من جزئين فيهم 6 أنواع أو 6 غرز من الويف على 3 أسلاك أساسيين، 3 في الفيديو ده و3 إن شاء الله في الفيديو اللي جاي. هنبتدي الأول بالأدوات الموجودة عندنا في الفيديو النهاردة، وهي تعتبر أدوات أساسية. عندنا قصافتين، قصافة كبيرة وقصافة صغيرة. الاستخدام بيبقى حسب سماكة او تخانة السلك اللي احنا عايزين نقطعه. عندنا برضو الزرادية الناعمة، سواء كانت المستوية العادية او اللي فيها تانية بسيطة اسمها بنت. عندنا اعواد خشبية هنحاول نعمل عليها الغرز الاول عشان تبقى بشكل كبير واوضح، وفي خيط برضو عشان نعمل بيه النسج او الغزل. عندنا سلوك اسلاك سلك 1 ملي، دي الاسلاك اللي هنعمل عليها الغزل الاساسي. والسلك اللي هنغزل بيه هو سلك رفيع 3/10، انا لفاه على مكوك خياطة. هنبتدي معانا اول غرزة، هنوضحها الاول على اعواد خشبية زي ما اتعودنا، وبعدين نطبقها ان شاء الله على السلك. بمسك الخيط وبجيبه او السلك وباخده من تحت الاسلاك الاساسيين، وبمسكه كويس بصباعي الكبير بحيث ان انا اقدر اتحكم في الشد او التنشن بتاع السلك، عشان هو ده اللي هيديني غرزة نظيفة. وبعدين هعمل لفتين حوالين السلكين اللي تحت، ولفتين هطلع السلك ما بين السلكين اللي تحت، واعمل لفتين حوالين السلكين اللي فوق. هي دي الغرزة بكل بساطة، هو ده التكرار او الريبيتيشن بتاعي. هيبقى لفتين حوالين السلكين اللي تحت ولفتين حوالين السلكين اللي فوق. دايما باخد السلك وبطلع بيه بين السلكين اللي انا لفيت عليه اخر لف. يعني انا دلوقتي اهو هوضح تاني ان شاء الله في الفيديو. هلف لفتين حوالين السلكين اللي تحت، وهطلع بالسلك ما بينهم، ما بين السلكين، وهلف لفتين حوالين السلكين اللي فوق. يعني دايما باخد سلك معايا من اللفة اللي فاتت، عشان بالطريقة دي او لما ناخد بالنا من كده هنقدر نطبق الغرزة دي حتى على اكتر من 3 اسلاك، على 4 او 5 او 6 زي ما احنا عايزين. لفتين حوالين السلكين اللي فوق، واطلع السلك ما بين الاتنين، واعمل لفتين حوالين السلكين اللي فوق، عفوا السلكين اللي تحت الاول وبعدين السلكين اللي فوق. وهي الغرزة دي ظهرها زي وشها تقريبا. يعني يعتبر الوش والظهر متقاربين جدا، اختلاف طفيف جدا. هنبتدي دلوقتي نطبق على السلك. دايما باخد وقتي في الاول عشان امسك السلك بطريقة محكمة اقدر اتحكم فيها، فالغرزة تطلع عندي يعني متشابهة ونظيفة. دايما باخدها من تحت ال3 اسلاك وبتنيها من فوق، وبمسكها بصباعي الكبير عشان اقدر اشد السلك كويس واشتغل بيه وانا مستريحة. هعمل برضو زي الخيط، زي ما عملت لفتين حوالين السلكين اللي تحت. يا رب الصورة تكون واضحة قدامكم، واعتذر مقدما على اي ضعف في التصوير، انا لسه بتعلم، يعني ان شاء الله مع كل فيديو يكون احسن من الفيديو اللي قبله. ولفتين حوالين السلكين اللي فوق. هو ده التكرار بتاعي، لفتين حوالين السلكين اللي تحت،
وهطلع من النص ما بينهم وهعمل لفتين حوالين السلكين اللي فوق. ودايما بدمج الغرز بالزرادية الناعمة بتاعتي بعد تكرارين او 3 عشان يبقى الشغل مدموج ونضيف وشكله كويس. هكمل انا شغل على بقية المسافة اللي عندي من السلك، وان شاء الله اوريكم الشكل النهائي للغرزة. في الصورة دي هتلاحظوا ان في الجزء الاولاني والاخير هو نفس اللي احنا عملناه في الفيديو. الجزء اللي في النص انا قعدت العب في تكرارات عدد اللفات سواء كانت اللي تحت او اللي فوق، وهتلاحظوا ان فعلا في فرق في الشكل مع تغير عدد اللفات. هنبتدي الغرزة التانية عندنا. دايما ببتدي غالبا بنفس الطريقة او السيت اب بتاعي بيبقى نفس غالبا بيبقى نفس الطريقة. بمسك السلك من تحت وبثبته بصباعي الكبير وبشد وبتأكد ان التنشن بتاعي مظبوط. وبعدين هبتدي هاخد لفتين حوالين السلك اللي تحت، وبعدين لفتين حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، وبعدين لفتين حوالين ال3 أسلاك مع بعض. يعني عملنا زي السلم، الأول سلك لوحده اللي تحت خالص، وبعدين زودنا عليه السلك اللي بعديه، وبعدين ال3 أسلاك مع بعض. وبعدين هرجع تاني أنزل السلم بأن أنا أعمل السلكين اللي تحت مع بعض لفتين، وبعدين السلك الأخير لفتين. دلوقتي هي دي الغرزة بتاعتي، هو ده التكرار. اقدر ان انا اكمل على كده بنفس الطريقة، ان انا ابتدي تاني اعمل تاني غرزتين على الجزء على السلك اللي تحت، وبعدين اطلع بالسلم. يا اما ممكن اعتبر ان اخر غرزتين في التكرار الاخير هي اول غرزتين في التكرار الجديد بتاعي زي ما انا عامله في الفيديو كده قدامكم. ده هيفرق في المسافه ما بين كل تكرار والتاني، وكل واحد بيبقى شكل تقريبا نفس الشكل بس متباعد شويه. انا عملت تكرار تاني اهو، وهختمه بلفتين حوالين السلك اللي تحت، وهطلع تاني السلم لفتين حوالين السلكين مع بعض اللي تحت. الخيط بيعاند معايا بس طبعا الشغل بالسلك اسهل بكتير. وبعدين لفتين حوالين ال3 أسلاك مع بعض، وبعدين هرجع تاني انزل اخد لفتين حوالين السلكين اللي تحت، ولفتين لفتين حوالين السلكين اللي تحت، وبعدين لفتين حوالين اخر سلك خالص لوحده. الغرزة دي وشها زي ظهرها بالظبط، مفيش اي فرق بين الاتنين. هبتدي اطبق اللي انا عملته دلوقتي على السلك. بمسك السلك وبعدين بحطه من تحت ال3 سلوك، وبمسكه بصباعي الكبير وبشد كويس. ما ببتديش الغرزة الا لما اتأكد ان انا مستريح تمام في الطريقة اللي انا ماسكة بيها الاسلاك كلهم مع بعض. ببتدي غرزتين حوالين السلك الاخير او اللي تحت،
غرزتين حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، وغرزتين او لفتين عفوا لفتين حوالين الثلاث اسلاك مع بعض. ده النص الاولاني من الغرزة. النص التاني انا بنزل تاني اعمل لفتين حوالين السلكين اللي تحت، ولفتين حوالين السلك الاخير خالص لوحده. دايما في الحاجات في الغرزة اللي فيها زي السلم طلوع ونزول مهم جدا فيها ان احنا ندمج بعد كل تكرار تقريبا، او ممكن حتى ساعات بعد نص تكرار. يعني لما اوصل ان انا اطلع بالسلم لغاية اخر صف بدمج وبعدين انزل تاني. انا هنا غلطت غلطة، الغلطة دي هي تقريبا يعني اتلخبطت ما بين الغرزة دي والغرزة اللي احنا هنتعلمها بعديها ان شاء الله. بظبط السلك في ايدي عشان اعرف اشد كويس، بعدين لفتين حوالين السلك اللي تحت، كده خلصت تاني تكرار. هقطع السلم تاني لفتين حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، وبعدين لفتين اهي نفس الغلطة تاني. فلازم الواحد ياخد باله فعلا في الشغل، لانه لو يعني مركزش شوية بيتلخبط يعني. لفتين حوالين التلات اسلاك مع بعض، وبعدين لفتين حوالين السلكين اللي تحت، ولفتين حوالين السلك الاخير. هكمل انا بقية المسافة، وان شاء الله هغير برضو في تكرارات اللفات وعدد اللفات عشان تشوفوا لما بنغير في عدد اللفات بيفرق في الشكل ازاي. هنبتدي في الغرزة الثالثة والاخيرة معانا في الفيديو النهاردة ان شاء الله. هي شبيهة جدا بالغرزة السابقة، ودايما بتلخبط انا ما بينهم في الشغل لو مركزتش شوية. بس بصراحة الغرزة دي انا بفضلها دايما عن الغرزة اللي قبليها. معرفش، بستريح اكتر في الشغل بيها. هبتدي بان انا اعمل غرزتين حوالين لفتين حوالين السلك اللي تحت، ولفتين حوالين السلكين مع بعض اللي تحت، وبعدين هطلع السلك ما بين الاتنين، او مش هعمل زي المرة الاولانية، لا هطلع السلك ما بين الاتنين والف لفتين حوالين السلكين اللي فوق. كده انا طلعت برضو بس بطريقة مختلفة، ان انا خدت كل مرة ببتدي الاول بسلك واحد، وبعد كده كل مرة بيبقى معايا لفتين على السلكين مع بعض، وبعدين برجع زي ما عملت تحت في البداية لفتين على السلك اللي فوق اللي تحت لوحده، وبعمل لفتين حوالين السلك اللي فوق، وبعدين باخد لفتين حوالين السلكين اللي تحت، لفتين حوالين السلك اللي تحت. هنكرر تاني، اقدر ان انا اكرر اللفتين اللي على السلك الاخير، او ابتدي تاني اطلع السلم على طول من غير ما اكرر. لفتين حوالين السلكين اللي تحت، ولفتين حوالين السلكين اللي فوق. انا ما عملتش اللفة حوالين السلك اللي فوق لوحده، دي حسب برضو رغبة كل واحد. انا نزلت على طول السلم من غير ما اعمل، لو عملت غرزة هعمل بعديها لفتين على السلكين اللي فوق تاني قبل ما انزل السلم. هيبان معاكم في الصورة ان شاء الله الاخيرة الفرق ما بين الشكلين. لفتين حوالين السلكين اللي فوق، وهرجع انزل تاني لفتين حوالين السلكين اللي تحت، ولفتين حوالين اخر سلك.
الغرزة دي برضو وشها نفس ظهرها. هبتدي اطبق على السلك. انا هنا كنت بدأت فيه وكنت فاكرة ان الكاميرا شغالة بس مطلعتش شغالة، فهكمل عليها. لفتين حوالين السلك اللي تحت، ولفتين حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، وبعدين هطلع بالسلك ما بينهم وهعمل لفتين حوالين السلكين اللي فوق. ده النص الاولاني من الغرزة. هكرره تاني نزولا، غرزتين حوالين السلكين اللي تحت ولفتين حوالين، مش عارفة ليه دايما بقول غرزة بس هي لفة، لفتين حوالين السلك اللي تحت وبدمج. هكمل انا شغل بقى واوريكم ان شاء الله الشكل النهائي هيبقى عامل ايه في الصورة. وبكده الفيديو بتاع النهارده يكون انتهى. اتمنى يكون الفيديو كان مفيد بالنسبه لكم، ويا ريت لو في اي استفسار او سؤال او حتى اقتراح احب ان انا اسمعه في الكومنتس تحت، وان شاء الله ارد عليه. ونتقابل ان شاء الله في الفيديو الجديد مع 3 غرز جداد.